لاحظت انني بدلت لهم موضع، عملت لهم الموضع منهم للزنقة، حسيت بانهم بداو كيتحركوا كتار وبداو كيغوتوا او بداو كيغنيو. يمكن حتى هذا سبب، ما نعرف. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تحياتي للجميع. اليوم ما كاين لا passeau ولا والو. passeau ديال اليوم هو غيكون غير في الدار. غير بغيت نشارك معكم هاد الطويرات اللي عندي. انا ماشي من الهواية ديالي انني نربي الطيور، كيعجبني نربي الحوت، لكن جابتها. لكن هاد الطويرات مساكن هاد الايام تبقاو عندي بزاف هنايا في البراكه. اليوم حاولت انني نخرجهم ونتهلا فيهم شي شويش، غنحاول نبدل لهم الصراحة. مساكن تعطلت عليهم بزاف، سكست كلشي على الموقع ديالهم، ودابا غنحاول. والاخوان اللي عندهم خبره في هادشي هذا، ما كرهتش ان شاء الله يعطيونا النصائح على هادشي هذا وعلى التربية ديال الطيور. فين كنعدل الزوان يمكن جا الجوع عليها بدا كيغوت. انا معاك، الله على الشيطان، على الشيطان، خلي السيدة ملك، على الشيطان ماشي دابا. ها غدا واجد العفريت. عيش اللحظة. الغديوي واجد. دابا نمشيو نعمرو شوية د الماء. والان هو كلشي واجد، الغديوي ديالهم، المسائل ديالهم، المهمات ديالهم، قيل مستكسفين انتكين. السمعير يعيشوا اللحظة ونخليهم بوحديتهم باش ياكلوا على خاطرهم. بحال اللي قلت لكم الاخوان اللي عنده شي فكرة عليهم، الناس الخبرة ديال التربية الطيور، الا كاين شي نصيحة الله يجازيكم بخير. شي اللي كاين واحد القضية بانهم ما كيغنيوش بزاف، باش انا خصني نجيب لهم شي مغني، شي استاذ ديال الغناء ولا ما فهمتش، والله ما فهمتش. المهم تحياتي لكم اخواني اخواتي، شكرا متابعة على passeau اللي حد السطح، الى passeau اخر ان شاء الله. لاحظت انني بدلت لهم الموضع، عملت لهم الموضع. منهم للزنقة، حسيت بأنهم بداو كيتحركوا كتار وبداو كيغوتو أو بداو كيغنيو. يمكن حتى هذا سبب، ما نعرف.